مرحبا، معكم سهى من سوها's ديشز. وصفة اليوم طريقة تحضير فروت كيك، كيك الفواكه المجففة. كيك كتير مشهور للكريسماس، عيد الميلاد. ما تنسوا تشتركوا بقناة سوها's ديشز على يوتيوب، صفحتي على الفيسبوك سوها's ديشز. بليز حطوا لايك على الصفحة، بتشوفوا صور كتير حلوين عن كل وصفة. تابعوني على انستغرام. خلينا هلأ نشوف المقادير وطريقة التحضير. أول شي بحضر القالب اللي بدي أخبز فيه الكيك. بدهنه بزبدة وبعدين فوق الزبدة برش طحين. هيك صار عندي قالب الكيك جاهز. الخطوة الأولى طريقة تحضير الفواكه المجففة والجوز المفروم. لهالوصفة بحتاج 100 جرام من المشمش المجفف، 100 جرام من التمر، حبات التمر ما فيها بذر من جوا، 100 جرام من الكرز الأخضر، 100 جرام من الكرز الأحمر، وهون عندي الأناناس كمان 100 جرام، زبيب 100 جرام. فإذا من كل نوع من هالفواكه اللي شايفينها بحتاج ل 100 جرام. طبعا الكمية اللي انتو شايفينها هلأ هي أقل بكتير، بس أنا عبفرجيكن على أنواع الفواكه اللي بحتاجها، وحكيت لكم عن الكمية اللي بحتاجها. 100 جرام من كل نوع. كوب ونص من الجوز المفروم عين الجمل، مفرومين فرم يدوي. رح فرجيكم هلأ على طريقة تقطيع الفواكه المجففة قبل ما انقعها، وتشوفوا بشو رح انقعها. حبة المشمش بقطعها بالنص وبعدين مرتين، يعني الحبة بقطعها ل6 قطع. كل حبة من المشمش لأنه حجمهن كبير بقطعها ل6 قطع. هيدا المشمش. نفس الشي حبات التمر كمان بقطعها بالنص وبعدين مرة واثنين. كمان الحبة بتعطيني 6 قطع تقريبا، هن عم بيكونوا بنفس الحجم. التمر والمشمش بيتوقف على حجم الحبة، إذا كبير كتير إذا صغير كتير، بس الموجودين عندي هيدا الحجم منيح. حبة الكرز بقطعها بالنص قطعتين، يعني إذا منلاقي نوعين من الكرز الأحمر والأخضر بيعطونا ألوان روعة بقلب عجينة الكيك. حبة الكرز بقطعها 2. كمان الأناناس إذا القطعة كتير كبيرة بقطعها 3، وإذا أصغر شوي بقطعها 2. الزبيب طبعا ما بنعمل له شي، بنتركه مثل ما هو. الجوز حكينا إنه بنفرمه فرم خشن، كوب ونص من الجوز. أنا عندي من قبل بوقت نقعت كل الفواكه اللي فرمتها، 100 جرام من كل نوع، نقعتهن يومين. بنقدر ننقعهن يوم واحد أو يومين لحد 3 أيام، ما في مشكلة. نقعتهن أنا بنوع من الكحول. اللي ما بيحب يستعمل الكحول بيقدر يستعمل عصير البردقان أو عصير التفاح. نص كوب من السوائل، فيها تكون عصير وفيها تكون كحول. فينا نستعمل الويسكي، الرم، البراندي، الخيار لإلكن. ومثل ما قلت كمان بنقدر نحضرها من دون ما يكون فيها كحول، نستعمل عصير البردقان أو عصير التفاح. هلأ رح انتقل للحكي عن العجينة وعن المواد والمقادير اللي رح احتاجها لهالكيك. لتحضير هالكيك رح احكي بالأول عن المواد الناشفة. عندي 3 أكواب من الطحين العادي لجميع الاستعمالات. طبعا الطحين منخلين، بحب أنا نخل الطحين. المواد اللي رح زيدها على الطحين: نص ملعقة صغيرة ملح، نص ملعقة صغيرة بيكنج صودا،
ملعقة أو نص صغار بيكنج باودر، رح ضيفهم على الطحين. البهارات اللي رح استعملها ملعقة صغيرة من القرفة وربع ملعقة صغيرة من القرنفل، كبش القرنفل ناعمين. بضيفهم على الطحين، بصفيهم بالمصفية وبحركهم مع بعض شي بسيط بالويسك لحتى كل هالمواد تنخلط. وهلأ بتركهم على جنب وبنتقل للحديث عن السكر والمواد الباقية. بحاجة لهالوصفة لكوب واحد من الزبدة، زبدة طرية بحرارة الغرفة، كوب وربع من السكر. عادة قوالب الكيك بنستعمل 2 كوب من السكر أو كوب ونص، بس بهالوصفة قللت السكر لأنه كل الفواكه المجففة رح تعطي حلا للكيك، فإذا بستعمل أكتر من هالكمية بيطلع عندي الكيك حلو كتير. نص كوب من الساور كريم، الكريمة الحامضة أو لبن يعني الزبادي المتوفر لإلكم بتستعملوه، بس أنا المفضل لإلي هو الساور كريم. نص كوب. 3 بيض، ملعقة صغيرة من سائل الفانيليا، برش بردقاني واحدة، والبردقاني عصرتها ورح استعمل منها 2 ملعقتين كبار، 2 ملعقتين طعام من العصير. كل المقادير والعيارات مأخوذة بأكواب وملاعق العيارات، بتلاقوهن مكتوبين بأسفل الفيديو بالعربي وبالإنجليزي. هلأ الخطوة اللي رح بلش فيها خفق الزبدة مع السكر. حطيت الزبدة والسكر بهالجاط بهالميكسينج بول. رح بلش هلأ خفق بخفاقة الكهرباء، رح اخفق لمدة 3 دقايق. بالوقت اللي بكون عم بخفق يعني قبل ما يخلصوا 3 دقايق بالسباتولا بنزل الزبدة والسكر اللي بيكونوا ملزقين على جوانب الجاط وبرجع بكمل خفق. خفقت الزبدة والسكر 3 دقايق. رح زيد هلأ البيض وحدة ورا التانية. ع أول بيضة رح زيد الفانيليا وكمان برش البردقان. هي والخفاقة ماشية بضيف البيضتين الباقيين لحتى ينخلط البيض مع السكر والزبدة. هلأ رح ضيف تلت كمية الطحين. ريحة القرفة والقرنفل بتشهي. بدي اقسم الطحين على 3 مراحل. هلأ حطيت أول مرحلة بخفق شوي وبعدين بضيف الساور كريم. بضيف كمية الساور كريم، يعني الطحين مش أكتر من 20 ثانية خفقته، ما بدي أخفق كتير، بس شي بسيط. رح ضيف هلأ أو بالأحرى ضفت كمية الساور كريم. رح اخفق حتى ينخلط الطحين مع الساور كريم. منعيد العملية مرة تانية. التلت التاني من الطحين بخفقهن شي بسيط وبرجع بزيد عليهن كمية العصير. والمرحلة الثالثة اللي هي كمية الطحين اللي بعدهم. فإذا هلأ الطحين وبعدين العصير.
كمية الطحين الأخيرة بخلطها، وبعدين رح انقل العجينة كلها على جاط كبير لحتى اقدر اخلط الفواكه المجففة والجوز مع عجينة الكيك. خلاص مكنت الكهرباء، خفقت الكهرباء، مش رح استعملها. بتشوفوا في شوية طحين ممكن يكونوا على الجوانب، ما بهم. بالاخر بخلطهم بالسباتولا لانه ما بدي اخفوا العجينة كتير. رح انقل كل العجينة هلأ على جاط اكبر، وبعدين بخلط الفواكه المجففة والجوز. رح ضيف على العجينة كمية الجوز وكل كمية الفواكه المجففة مع كل اللي معها. يعني إذا في شوي من السوائل، على كل حال ما بيبقى سوائل، الفواكه بتشرب كل السوائل الموجودة، سواء كنا مستعملين كحول أو عصير، بتشرب كل شي وما بيبقى شي مثل ما أنتم شايفين. هلأ بخلط كل هالمواد. بدنا نضل منتبهين إنه عندي عجينة تقيلة وعندي مواد كتيرة، رح اخلطها مع العجينة. اول ما بتنخلط كل المواد بوقف خلط، ما بدي اتعب العجينة بالخلط. فاذا رح استمر هلأ بالخلط لحتى ما عود شايفة الفواكه والجوز منفصلين عن العجينة. بس امزجهم مع العجينة، بنزلهم على قالب الكيك. انخلطت كل المواد مع العجينة. بتمنى عليكم ما تغيروا بالوصفة، استعملوا العيارات والمقادير والمواد مثل ما هي. كيك كتير مهم وبياخد وقت وبياخد شغل، وبالحقيقة كيك مكلف، يعني منه كيك رخيص لأنه هو كيك للعيد. فما بدي اخسر الوقت والشغل والمواد لأنه حبيت اني غير بالوصفة او الغي مادة او زيد مادة تانية. بتمنى عليكم تطبقوا الوصفة مثل ما هي. القالب جاهز، حضرناه بالاول. الفرن والع على حرارة خفيفة 325 فهرنهايت 165 سلسيوس. رح يبقى بالفرن مش اقل من ساعة وعشر دقايق للساعة وربع. كيك تقيل وفيه مواد تقيلة، بياخد وقت ولازم الحرارة تكون خفيفة. يعني عادة اغلب الكيك بنخبزه على 350 يعني 180، بس الفروت كيك بيحتاج وقت اطول وحرارة خفيفة. بضغط شي بسيط على وجه الكيك لملسه. مثل ما قلنا العجينة تقيلة وفيها مواد تقيلة، بس رح ملس الوجه. وكمان رح ضيف عليه حبات الكرز للتزيين، حتى بعد ما ينخبز بضلوا ظاهرين ومبينين وبيعطوا شكل كتير حلو للكيك، خصوصا انه فيهن الوان. مثلا هيدا وجه الكيك هيك رح يبين. بضيف على الاطراف حبة كرز اخضر وجوز، انصاف الجوز. حطيت الجوز انصاف، ما خليت الحبة كاملة. حبة كرز اخضر، جنبها نص حبة جوز، بعدين حبة كرز احمر وجنبها قطعة جوز. وبستمر داير ما تندار على خطين. رح كمل شغل وبس خلص كل المساحة بتشوفوا اخر شي كيف طلع منظره. وهيدا منظر وجه الكيك، منظر بجنن. الالوان بتدل على الكريسماس. وهيك صار عندي حاضر لدخله على الفرن. بعد ما دخل الكيك على الفرن رح بلش بتحضير السيروب اللي رح امسح فيه الكيك بعد ما يستوي. رح حضر هلا السيروب.
عندي هون بكسرولة صغيرة ستانلس ستيل نص كوب من السكر، بحاجة لنص كوب من السوائل. إذا رح نحضر هالكيك من دون كحول منزيد على السكر نص كوب من عصير البردقان، بس أنا رح استعمل معه الكحول، نفس الكحول اللي منستعملها بالكيك منستعملها بالسيروب. حطيت أنا هون ربع كوب من عصير البردقان، رح خليهم يغلوا مع نص كوب من السكر على نار خفيفة كتير لمدة دقيقتين، وبس اطفي النار بزيد كمية الكحول اللي هي ربع كوب من الكحول. بلش السيروب يغلي، رح خفف النار على الآخر واتركهم يغلوا دقيقتين، وبعد دقيقتين بزيد كمية الكحول وبصير السيروب عندي حاضر لاستعمله. بتركه حتى يبرد، وبس يطلع الكيك السيروب بيكون برد والكيك بيكون سخن. بدهن كل هالسيروب على وجه الكيك وعلى جوانبه. رح اطفي النار وزيد كمية الكحول اللي هي ربع كوب وحركهم، وبتركهم حتى يبردوا كليا. يعني بس يطلع الكيك من الفرن السيروب بيكون صار عندي بحرارة الغرفة. الكيك طلع من الفرن، بقي ساعة و10 دقايق بالفرن عندي. بذكر دايما انه كل فرن بيختلف عن التاني، بدكم تنتبهوا على الفرن اللي عندكم. بعد ال10 دقايق رح اقلب الكيك على صينية مدورة، وبعدين رح احط على ارضه قطعة الكرتون المخصوص للكيك بهالشكل. وهلأ رح خليه على رف الشبك. السيروب صار عندي جاهز بحرارة الغرفة. بهاللحظة أول ما بقلب الكيك بدي أدهن سيروب عليه، شي خفيف على الوجه، ما بركز على الوجه، بدي ركز أكتر على الأطراف. مثل ما أنتوا شايفين بحط الفرشاية مليانة قطر مليانة سيروب، وبنزل على الجوانب وببرم داير ما تندار من طرف الكيك للجوانب. طبعا بمسح الوجه بس ما بركز كتير على الوجه، لأنه الوجه عادة هو بيكون أطرى مطرح بالكيك. الجوانب اللي بيكونوا أكتر شي معرضين لأنهم ينشفوا. رح كمل بهالطريقة لحتى أخلص كل الكيك. بعد ما مسحت كل الكيك رجعت كمان أخذت الكمية اللي نزلت على الصينية، ما بدي أخسرهم، طعمتهم كتير طيبة، بجملوا الكيك من هون من جوا كمان عند الطراف. بجرب امسح كل حيطان الكيك، ولا أجمل من هيك منظر. كيك بجنن، روعة. شايفين هاللمعان؟ السيروب بيعطيه لمعان وبيعطيه طراوة زيادة أكتر ما هو رح يكون طري. هيدا الشكل النهائي للكيك. بتركه يبرد كليا. من الأفضل إني غطيه وأحفظه بالبراد، وتاني يوم بقطعه بيطلع تقطيعه كتير مرتب، وفيني حضره قبل العيد بأسبوع ب3-4 أيام ما في مشكلة، بيبقى بالبراد أو بالفريزر. هيك بنكون خففنا شغل على حالنا من وصفات العيد. رح فرجيكم هلأ كيف شكل القطع من جوا. هيك شكل القطع من جوا، شايفين كل هالألوان وكل هالفواكه والجوز مبينين. شكله بجنن، ألوانه كتير حلوة والطعم كتير طيبة.
شفتوا معي طريقة تحضير فروت كيك، كيك الفواكه المجففة، كيك مشهور كتير لعيد الميلاد. شفتوا الطريقة وشفتوا كل الأسرار وكل المواد. برجع بكرر، ما تغيروا بالوصفة، اعتمدوها مثل ما هي. بحب لكم ميري كريسماس وكل عيد وانتم بألف خير. بتمنى تشتركوا بقناة سوهاز ديشز على يوتيوب، صفحتي على الفيسبوك سوهاز ديشز، تابعوني على انستغرام. أنا بانتظار تعليقاتكم وأسئلتكم. Please subscribe, like and share. Thank you very much. See you next time.